السلام عليكم صديقي المصمم، إيه الأخبار؟ وأخيرا وبعد أكتر من 3 سنين رجعنا لفيديوهات اليوتيوب الطويلة تاني، وفيديو النهارده هو أول فيديو من سلسلة جديدة هنبدأها مع بعض باسم خليك كرييتيف. السلسلة دي اللي هنتكلم فيها عن استراتيجيات نفسية، بصرية، تسويقية، هنتكلم عن الألوان، هنتكلم عن المنظور وعن التصوير وعن زوايا التصوير، وكل ده الهدف واحد بس، وهو إزاي تكون كرييتيف وتجيب أفكار مختلفة. بس في البداية وقبل ما نبدأ خلينا نصلي على النبي وما ننساش إخواتنا ودعواتنا لهم بالنصر والفرج القريب إن شاء الله. وفيديو النهارده يا صديقي المصمم على واحده من اهم واشهر الاستراتيجيات اللي انت ممكن تكون شفتها او حتى بتستخدمها وانت ما تعرفش، وهي استراتيجيه الميتا فورس او الاستعاره. لو فاكر كده يا صديقي المصمم، في اللغه العربيه في البلاغه كان في حاجه اسمها استعاره مكنيه، واللي معناها ان انا بشبه لك الحاجه او المعنى اللي انا عايز اوصله لك بحاجه تانية خالص انت عارفها وعارف تاثيرها. زي مثلا يا صديقي الشاعر لما بيقول: اذا الشعب يوما اراد الحياه فلا بد ان يستجيب القدر. هنا انا وانت عارفين ان القدر عمره ما هيستجيب لانه مش انسان، ولكن الشاعر هنا وضح لنا وحسسنا بالاثر اللي هيحصل فعلا لو الشعب اراد الحياه. هو ده بالظبط يا صديقي المصمم معنى الاستراتيجيه بتاعتنا، وده اللي هنشوفه في التصاميم بتاعت النهارده. زي التصميم اللي قدامنا ده يا صديقي المصمم، كل اللي هو عايز يقوله لك ان انت لو استسلمت للادمان سواء كحول وتدخين هتبقى حبيس الحاجتين دول. هنا ما جابلكش الصوره التقليديه لقيود او حتى سجن واحد مسجون وفي ايده كلبشات. هنا ادالك بس حاجه بترمز للسجن وانت فهمت المعنى لوحدك، وهو ده التنفيذ الفعلي لاستراتيجيه الميتا فورس. وتعالى ناخد مثال تاني يا صديقي المصمم، التصميم اللي قدامنا ده. التصميم ده لشركه ايكيا، كل اللي هي عايزه تقوله لك ان المخدات بتاعتنا مريحه، فهنا ربطت المنتج بتاعها باكتر حاجه الانسان عارفها ان هي بتنيمه بسرعه، وهي حبوب المنوم. فهنا جاب لك المنتج بتاعه اللي هو المخدات على هيئه صوره حبوب المنوم، وبكل بساطه وصل لك الفكره وخلاص. انت مش محتاج تقرا اي حاجه في التصميم، انت عرفت ده ايه وبيعمل ايه. اما بقى التصميم اللي معانا دلوقتي فهو ممكن تتفهم باكتر من معنى، ولكن يمين شمال انت هتستقر على حاجه واحده، وهو ان الكاتشب ده حراق او حار. هنا المصمم حط لك مع الازازه طفايه الحريق علشان يقول لك ان احنا هنولعها نار، وانت لو محتاج تطفي الطفايه موجوده. وممكن لو اتفهمت بالمعنى التاني انك محتاج طفايه حريق علشان تطفي الولعه اللي هتكون موجوده. تعال ندخل مع بعض بقى يا صديقي على تطبيق عملي. التطبيق ده معمول من فتره قبل المقاطعه، انا بس هشرح لك عليه الاستراتيجي لما نيجي نطبقها في تطبيق عملي. هنا كان الهدف من التصميم ان انا اوضح ان المنتج ده معمول من صلصه طبيعيه 100%. فالفكره هنا ان انا حولت المنتج ده لحاجه احنا عارفينها، وهي الشنطه اللي ليها سوسته، واديتك احساس ان المنتج ده فعلا مليان طماطم عن طريق ان انا بمجرد ما فتحت السوسته الطماطم ظهرت منه. واستخدمت هنا طماطم حقيقيه علشان اثبت الرساله، وهي ان ده منتج فيه طماطم طبيعيه 100%. والتصميم ده بالمناسبه نزل على الموقع العالمي ادز اوف ذا وورلد، وهتلاقي اللينك بتاعه تحت في الديسكريبشن ممكن تشوفه. وكمان احنا عاملين له حلقه بالتفصيل خطوه بخطوه ازاي يتنفذ، هسيب لك اللينك بتاعها في الديسكريبشن او هتلاقيه فوق هنا، يعني يمين او شمال. بس كده صديقي المصمم، كده تكون عرفت الاستراتيجي دي معناها ايه وازاي تقدر تستخدمها. فوريني استخدامك وتطبيقك عليها على جروب الفيسبوك اسمه خليك كرييتيف، هسيب لك اللينك بتاعه في الديسكريبشن. وفي النهايه يا صديقي المصمم، انا احمد قبيل بقدم محتوى عن الاي اي ومجال الجرافيك ديزاين. ما تنساش تتابعني وتعمل لايك وشير وتستناني الفيديوهات اللي جايه، وسلام.